اليوم حضرنا هذا l'événement، يعني شرف كبير كي رانا معكم لهنايا. ونقدروا نقولوا انه هذا l'événement 100% جزائري، c'est une première et ça fait vraiment plaisir. من ناحية التنظيم، من ناحية les jeunes، y a beaucoup de jeunes تانيت، et j'aimerais bien تاني نزيدو نشوفوها في partout en Algérie ان شاء الله. يعطيكم الصحة سميرة تيفي، الله نحبكم، même يما تحبكم. السلام عليكم، معكم بن علي خوجة محمد اسلام. Alors نشكر مجمع واحد participa في هذا l'événement، بالبركة على تانيك اللي ربحوا، وتانيك نشكر تانيك قناة سميرة تيفي اللي كانت هنايا بقوه، الله يبارك.